بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه حبايبي؟ يلا كده نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ الفيديو ده الجميل ده معاكم. طبعا اول فطار لنا في رمضان، يا رب يعجبكم. كل الف سنة وانتم طيبين. اتأخرت عليكم كتير كتير كتير، بس ربنا يقدم اللي فيه الخير ما بيننا يا حبايبي. طبعا كان في ظروف، وكل الف سنة وانتم طيبين. مش عايزة اطول عليكم. طبعا بوريكم اول فطار كنا عاملين بقى ايه، انواع محاشي كده جميله. بوريكم المحشي اهوت. ده محشي كوسه وبطاطس ومحشي كرنب وبط طبعا. وكنا عاملين ايه تاني، ومخلل بقى زيتون وسلطه، وعاملين تمر في لبن. وكنت عامله تمر كمان هندي، بس طبعا ما طلعتوش. وعائشه بقى بتقول لكم عاملين ايه كل سنه وانتم طيبين. هي طبعا اللي كانت مصوره في الاول، وبتقول لكم كل الف سنه وانتم طيبين. قاعده على السفره ومستنيه المدفع يضرب، ما هيش مستحمله طبعا. ان هي بقى عايزه تاكل بقى. كل سنه وانتم طيبين، يا رب انواع الاكل بتاعتنا تعجبكم. طبعا انا ما حبيتش ان انا اطلع معاكم بقى الحاجات كده وانا بعملها، لان انا عاملاها معاكم قبل كده. عائشه هي بتقول لكم كل سنه وانتم طيبين، بتقول لكم حطوا لنا اللايك علشان تعالوا بقى افطروا معانا عشان القناه تكبر بيكم كده. ويلا بينا نشوف عملنا المحشي ازاي. طبعا زي ما قلت لكم انا مش هطلع بقى الخلطه والصلصه وكده، لان احنا عاملينه مع بعض قبل كده كتير. فانا قلت اوريه لكم بس كده. وانا بعد ما ظبطته كده وحشيته، ومسكت الكوسه دي طبعا قورتها وحشيتها وحمرتها الاول طبعا علشان بحبها الاول متحمره. لما بتعمليها بيضه كده بصراحه متبقاش طعمها حلو زي ما بتبقي محمراها شويه كده في في الزيت. حشناها بقى وظبطنا كل حاجه ورصناها كده، وكان فايض بقى شويه خلطه كده، حبيت احطهم في النص علشان يمسكوا صوابع الكوسه. يا رب المحشي بتاعنا يعجبكم. كل الف سنه وانتم طيبين. واسفه جدا على التاخير وعلى الفيديوهات بتاعتي، ان انا بقالي كتير ما نزلتش معاكم. وطبعا مش عايزه اي حد من حبايبي اللي معايا في القنوات يزعلوا مني ان انا بقالي كتير ما شاركتش معاهم ولا بعت لهم تعليقات. دي طبعا كنت عائشه بقى عايزه محشي بطاطس. انا اسفه. فقالت لي يا ماما لازم تعمل لي محشي بطاطس. فانا عملت مجموعه من البطاطس كده بسيطه. قلت لها عشان ما ازعلهاش لانها صايمه بقى، وبيبقى الاولاد عينهم على كل حاجه وهم صايمين، مفكرين بقى ان هم ياكلوا كتير وهم بياكلوش حاجه. عملت لها اهوت البطاطس قورناها طبعا. وطبعا انا كنت منزلها فيديو على القناه، وحمرتها كمان زي الكوسه كده في الزيت، وبعدين حشناها من نفس الخليط بتاع المحشي وحطيناها بقى في الحله اهيت. حبيت ان انا برضو اعملها لوحدها، تبقى كل حاجه في حله لوحدها. يا رب الفيديو يعجبكم. وكنا لفينا كمان حله محشي كرنب بوريها لكم اهيت، بس كانت دي بقى استوت. كنت انا زيقتها بالشوربه وحطيت لها ملحها كده وظبطتها، بس كانت استوت. بس المحشي كان تحفه. يا رب يعجبكم. حطوا لنا اللايك وما تنسوناش بالاشتراك في القناه، وقولوا لنا ايه رايكم في السفره. هي حاجه بسيطه، بس في رمضان ما شاء الله الاكل بيبقى له طعم وكل حاجه بتبقى جميله. يا رب الفيديو يعجبكم وما تزعلوش مني. زي ما قلت لكم انا بقالي كتير ما عملتش فيديوهات ولا دخلت على القنوات. فباذن الله هحاول ان انا اتابع معاكم تاني. ربنا يا رب يجعل ايامنا كلها خير وهنا وفرح، وكل حبايبي اللي معانا كل الف سنة وانتم طيبين. كده بقى بوريكم ان احنا كنا خلاص بقى شلنا محشي الكرنب من على النار. وحبيت بقى اسوي محشي الكوسة. فحطينا الحله على النار، وجبت بقى الشوربه، وحاولت ان انا انزل بالشوربه كده على الكوسه. فطبعا انا مش بحب احط شوربه كتير للكوسه، لان انتوا عارفين ان الكوسه بيبقى فيها ميه. يعني الكوسايه ذات نفسها بيبقى فيها ميه. فانت ما تبقيش تغطي الكوسه خالص بالشوربه علشان ما تعجنش منك. خليها بس نصها كده، وهي بتسرد ميه كتير، بتنزل ميه كتير، وهتطلع معاكي نتيجة جميلة جدا. وكده كنا خلصنا طبعا الفيديو. يا رب يعجبكم الاكل بتاعنا. تعالوا افطروا معانا بقى. كل الف سنة وانتم طيبين، واشوفكم على خير يا احلى متابعين في الدنيا. حطوا لنا اللايك بقى، وما تنسوش الاشتراك في القناة بتاعتنا، وقولوا لنا ايه رأيكم في السفرة بتاعتنا البسيطة دي. يا رب تعجبكم. كل الف سنة وانتم طيبين. اشوفكم فيديو جديد. باي باي.